حلب مش عارف يعني، قذايف، قنابل، اطلاق رصاص، شيء جو حرب فظيع يعني. كيف بدنا نحمي قطعنا؟ كيف وين بدنا نخبيهم؟ ليلنا تحياتي.